بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. متابعينا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا ومرحبا جميع المتابعين، حياكم الله جميعا. صرنا زمان ما صورنا فيديو، بتعرفوا الأصدقاء المتابعين موضوع حالتنا، الحمد لله على كل حال. بعد المرض صرنا فترة. هذا فيديو صورناه حاليا. أحلى شباب، تحياتي لكم جميعا. طلع عنا شوية فراخ الحمد لله. طبعا في طيور طلعت من هون، وفي طيور راح تروح كمان، يعني في زراقات من هدول مشامشة. هدول جوزين هدول. هذا أول جوز فراخ صغار، والجوز اللي أكبر منهم ببطن. الله يهني صاحب النصيب. على اساس يجي ياخذهم امبارحه وما صار النصيب، بس اليوم بكره بعد بكره ما بعرف ايمتى بيجي. احلى شباب. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. جايتني بعد كم يوم ان شاء الله دفعة حلوة شاميات. طبعا عم بطالع من هون اللي عم بقدر بطالعه، لاني انا مسجل عندي 40 طير موجود بالبلدية، فما بحسن يعني يكون عندي اكثر. تحياتي لكم احلى شباب، ومشان نبدل يعني ان شاء الله بدل عنا الوجوه. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. المشكلة هدول الفراخ بخوفوا، لأن الفرخ بحب يطير أول ما من طاروا راحوا. هذا فرخ مسود قرقاطي كمان، هي أخته السوداء. هذاك الأبيض فرخ. في عنا دفعة فراخ الحمد لله، وفي كمان هيك طيور جايات عن طريق شاميات، عنا عجميات، بيض، شوكولاتيات، جايني أبلق أحمر، جايني جوز مجاري، بغداديات، قراقطة، عاليات، ارتفاعات، كلها طيور يعني جاية نخب نوع أول طبعا، مثل يعني شي رفع إن شاء الله. بسم الله. جايني بايملية كمان زرقاء من هي هدول، لا مشان أحطها للمشمشي أبوهن لهدول. طلعنا مشامشي، بدنا نطالع بايمليات زرق كمان، طلع عنا تشكيلة حلوة. تحياتي لكم أحلى شباب، أحلى متابعين. أهلا ومرحبا بجميع الأخوة، حياكم الله، ونرحب بجميع اللي عم يشاهدونا واللي اشتركوا بالقناة من جديد. أهلا ومرحبا بكم جميعا. وأبو شريك تعال خذ طيورك لأني قدام عيني. اللهم صل على النبي. هذا الفرخ الأزرق المشمشي، هي أخته الطيرة، وهذا أخوه من غير بطن، بطنه الثاني، وهي أخته. هذول فراخ لساتهم صغار عم زقون أهله. أحلى شباب، تحياتي لكم جميعا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.